أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. اللهم زد فزد يا شيخ. ما شاء الله. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. اللهم زد فزد. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. أحسن زميل، ما شاء الله. رب المشرقين ورب
المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا. ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله اللهم زد فزد ما شاء الله ما شاء الله أحسن صلى الله عليه. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ما شاء الله ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله ما شاء الله وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله ما شاء الله أحسن ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد فزد ما شاء الله ما شاء الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير
صدق الله